واش عمرك شفت مخالب القط مزيان؟ كيبانوا صغار ولكن فيهم قوة كبيرة. المخالب ديال القط كيستعملهم باش يتسلق بسهولة ويشد أي حاجة بدقة. المثير هو يخرجهم وقت ما بغى. القط ما كيبقاش دايما مخرجهم، يقدر يدخلهم. واللي غادي يفاجئك أن المخالب ديالو كيبقاو حادين ديما حيت كيتجددوا بشكل طبيعي. ملي كتحك في شي حاجة ماشي غير لعب، راه كيصاوب ويقوي المخالب ديالو. وحتى في المشية كيدخلهم باش ما يتبلاوش ويبقاو ديما جاهزين. يعني مخالب صغيرة ولكن أداة ذكية وقوية بزاف. ودابا ملي تشوف قط رد البال لمخالبه، راه فيها أسرار ما كتبانش بسهولة.